السلام عليكم استاذ عقيل، شلونك؟ وعليكم السلام، هلا بالحجي، تفضل. عيني استاذ عقيل، هذا ابني ضعيف بالرياضيات، اريد اقعده يمك خصوصي، اريد اشوف شنو حجته بعد. يابا مو خاف هذا المدرس ما عنده ملازم؟ لا ابني، عندي ملازم ملخصه للعلمي وللادبي. ها يابا مو خاف ما عنده ملزمة مال اسئلة وزارية؟ لا، عندي ملزمة الاسئلة الوزارية من عام 1997 الى 2022. ايش تريد بعد؟ لك مو تعبتني، شو تريد بعد؟ يابا بس على كيفك، مو خاف ما عنده قناة على اليوتيوب؟ لا، عندي قناة على اليوتيوب، الاستاذ عقيل الاسدي، وبيها كافة الشروحات. اريد اشوف شلون ترسب بعد، حتى قناة على اليوتيوب عنده. يلا طلع موبايلك، اشترك بالقناة، يلا بسرعة. يابا بس على كيفك، حاشترك والله حاشترك. القاك يم دكتور، القاك بالسوق، القاك بمستشفى، القاك بدائرة حكومية، وحق الكفل زينب بالطابوق اركض ببراك.